السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. ايه رأيكم بقى في الجو النار اللي احنا فيه دوت؟ طبعا بيعوز بقى اي حاجات مرطبة كده جميلة كده ترطب على القلب كده ايه، وبتبقى طالعة من التلاجة كده، يا جمالها يا جمالها. فاحنا قلنا بقى ايه، في مناسبة ايه، عاشوراء، كل سنة وانتم طيبين. فقلنا نعمل ايه، شوية عاشوراء. دي بقى من الحاجة برضو اللي بترطب القلب كده، وبتبقى حلوة أوي لما تطلعيها من التلاجة بقى كده وتاكليها في الجو الصعب دوت، تبقى حلوة أوي أوي أوي. يلا بينا بقى نسمي الله ونصلي على رسولنا الكريم، ونخش نشوف هنعملها ازاي. وزي ما انتوا شايفينها بصوا كده، يعني طرية جدا وكريمية وحاجة آخر جمال، وهتعجبكم جدا جدا. أنا جبت بقى إيه، مجين، غلة بليلة، هي اسمها كده غلة بليلة. القمح يعني في غلة تانية، لا دي اسمها قمح بليلة. غسلتهم الاول، نقيتهم الاول، تنقيه جامده جدا عشان بيبقى فيها شوائب، اي مكان تجيبي منه هتلاقيها برضو فيها شوائب، فلازم تنقيها كويس جدا جدا. بعد كده بقى هتعملي ايه، هتغسليها تحت الحنفيه، تدعكي بقى فيها كده بايديك الاتنين كده، خديهم بين راحه ايديكي ودعكي فيهم ايه، هتطلع منها قشور كتير او يعني هيطلع منها قشر كتير او اغسليها مرتين ثلاثه هتلاقيها نطفت. بعد كده بقى ايه، حطيها بقى في بوله ازاز، وتكوني انت بقى مسخنه ميه، وانزلي بقى عليها كده بالميه وغطيها. يعني الميه دي تغطي القمح، وبعد كده غطيها بايه، بغطا، وسيبيها لمده ساعتين. يعني شوفي بقى، بعد ما عملنا ده كله نسيبها لمده ساعتين. هتلاقي بقى البليله معاكي عملت ازاي، فتحت بقى كده زي ما انتوا شايفينها كده، وايه، والحبايه كده نفشت، ومفيش قشر بقى خالص، يعني الميه بتاعتها دي كانت طالعه منها صافيه صافيه خالص، جميله كده جدا. انا بقول لكم عملت ايه، مجين، فانتوا عايزين تقللوا الكميه برضو براحتكم، عايزين تكتروا براحتكم. بس هي المجين دول طلعوا كتير قوي قوي، يعني يقل عن 12 13 طبق. فجيبي بقى الحله ايه اللي انت هتعملي فيها العاشوره، تكون اكبر من الكميه اللي انت عاملاها. حطيت بقى عليها برضو ميه سخنه كده اهي قدامكم، وغطيتها، ورحت ايه مولعه عليها بس البوتاجاز كده يعني واطي، وغطيها. يعني بعد ما حطيت عليها انت الميه المغليه دي برضو كده في الحله، يا دوبك هتغلي على البوتاجاز، وبعد كده ايه، مش هتاخد منك يعني ايه دقيقتين تلاتة هتشرب الميه دي. وغطيناها خلاص. هنيجي بقى نشوفها، يعني خلاص احنا كده غليناها وقفلنا عليها، مش على النار لسه. بصي بقى خلاص، بعد ما شلنا بقى الغطا وخلاص وشربت الميه، كمان الحبايه فتحت اكتر، والحاجه البيضه اللي جوه القمحايه بصي ظهرت كلها زي يعني كده ايه، استوت، يعني استوت كده على الاخر، جاهزه بقى الايه، لاضافه الايه الحاجات التانية. خلاص على كده هنضيف بقى عليهم 2 كيلو لبن، على كل مج شاي عليه كيلو لبن. انا عملت مجين فحطيت عليهم 2 كيلو لبن. ماشي حبايبي. خلاص بعد كده بقى ايه، جبت البلندر، وهضربها نص ضربة، عشان هي سخنة اصلا في الحلة، واللبن كان دافي برضو عليها، هي سخنة نضربها بالبلندر. لو هي بقى بردت هتضربيها في الخلاط. لو انت برضو مش عايزة تضربيها سيبيها بحالها. عايزة تضربي نص ونص برضو سيبيها، برضو هتبقى جميلة، لكن انا ضربتها نص ضربة وهي في قلب الحلة. زي ما انا قلت لك بقى كده، عايزه تضربيها كده زي ما انا عملتها نص ضربه ماشي، عايزه تضربي نص ونص، عايزه تضربيها برضو كلها في الخلاط براحتك، يعني باي حاجه عندك ايه، اضربي، عايزه تسيبيها برضو سليمه براحتك. حطينا بقى عليها كوبايه سكر كبيره، ده في البدايه يعني، وبعد كده هنظبط السكر مع بعض. وحطينا عليها كوبايه صغيره جوز هند، وحطينا عليها 3 معالق كبار لبن كريم شانتيه، وبعدين برضو 3 معالق كبار لبن بودر. يعني حطينا سكر جوز هند كريم شانتيه لبن بودر. كل دول بقى تقلبيهم بقى مش على النار، يعني وهي لسه مطفي النار من عليها، ليه؟ عشان الحاجات دي ما تكلكعش معاكي على النار. هتقلبيهم بقى كلهم كده مع بعض لحد ما يدوبوا. خلاص كده حبايبي اهو مع بعض واحده واحده. يعني كل اللي انا بقى حطيته ده كله بقى على البارد، بعد ما حطيت عليها اللبن بس وضربتها، ما ولعتش عليها البوتاجاز الا بعد كده بقى خلاص. وانا بقى نازله بالقشطه، قشطه اللبن بقى دي كده تكوني مجمعاها عندك، اي قشطه عايزه تحطيها. وكل ما تدي العاشوره دي كده يعني حاجتها كده الكافيه، تطلع معاكي اخر جمال. واخر حاجه بقى بصي، انا قدامكم حطيت ايه، الفانيليا. حطي معلقه فانيليا سايبه او كيس، بس لو لقيتي برضو الكيس ده مش مطلع ريحته حلوه حطي عليه كمان ايه، كيس تاني. خلاص كده حبايبهم، قلبوها كلها كده مع بعضها، وهي بقى على البوتاجاز اهي. وخلي البوتاجاز برضو هادي، مش عايزاها تتقل بقى معاكي، بصي عايزاها كده تبقى سايله.
ليه بقى؟ عشان لما تيجي بقى تصبيها في الكوبايات ما تتقلش معاكي، او في المجات، او في البولات الصغيره، ما تبقاش يعني جابسه معاكي كده وتقيله، لا انا عايزاها كده تبقى كريمي وناعمه كده زي ما انتوا شايفينها. خلاص بعد بقى ما خلاص غليت، لازم تغلي بعد ما حطينا المكونات دي كلها لازم تغلي. هاتي بقى البولات بتاعتك، او هاتي السلاطين الصغيره، او المجات، او كوب، اي حاجه اللي عندك اللي انت تصب فيها. حطي بقى فيها كده الكميه اللي انت هتحطيها زي ما انتم شايفين، بس كده اهو. يعني بصي نازله معايا سلسه قوي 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 قوي، ومش ماسكه ولا مجبسه ولا تخينه ولا صيصه برضو في نفس الوقت. عايزه اقول لكم الريحه اخر جمال. يعني زي ما قلت لكم بقى المجين دول الشاي طلعوا حوالي 12 13 طبق، بس انا حطيت بس الخمسه دول قدامكم عشان تشوفوها. هاتي بقى اي حاجه عندك وجمليها، سوداني مفروم، مكسرات، بتاع دوت، فاكهه مجففه. يعني بص اللي عندك، حبه قرفه، حبه جوز هند برضو على الوش، اللي عندك اللي متاح جمليها باللي انت متاح عندك، برضو هتطلع من ايديك زي العسل، لان هي اصلا مكوناتها جميله جدا وخطيره. انا حطيت بقى حبه السوداني مع المكسرات، وحطيت عليهم ايه شويه الزبيب، عشان برضو في اللي باكلها كده وفي اللي باكلهاش كده. خلاص يا حبايبي، وبصوا بقى الطعم والريحة، عايزاكم تشوفوها بقى في الطعم بعد ما تبرد بقى كده وتطلع من التلاجة. هتقعد ساعة يا دوبك، بعد ما تطلع من التلاجة بقى وهتدوقوها، يعني جميلة جدا بقى، وحاجة يعني آخر جمال، منعشة كده وحاجة جميلة جدا. عايزاكم بقى تجربوها بنفس الوصفة اللي أنا قلتها لكم ديت، وتقولوا لي إيه رأيكم في الكومنتات. برضو اللي أول مرة يشوف القناة يخش يشترك ويفعل الجرس يقول لي إيه رأيه. وطبعا كل سنة وانتم طيبين، عشان عاشورة خلاص بكرة. يعني أنا دي عاملاها النهاردة هو 9، فعاشورة بكرة، فهي مناسبتها وهتعجبكم جدا جدا جدا. وكل سنة وانتم طيبين يا حبايب قلبي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.